إذا بسم الله الرحمن الرحيم، على بركة الله نبدأ الفقرة الموالية واللي هي لو دياغرام دو كلابيرون. فوالا، هاد لو دياغرام هذا كيعتمد على أننا خصنا نحاولو أننا نرسمو الدالة ديال لا بريسيون بدلالة لو فوليوم. دونك خصنا ندرسو يعني الضغط بدلالة الحجم. فوالا، دونك هنا عندنا يعني نقدروا نقولوا اننا نقدروا نصادفوا يعني اربعه ديال الحالات، نقدروا نصادفوهم بزاف. اربعه الحالات اللي نقدروا نصادفوهم هما الحالات لي ترانسفورماسيون اللي مشهورين، الا وهي ترانسفورماسيون اولا ايزوبار. ايزوبار يعني بي اي كونستانس. دونك اول حاله نقدروا نصادفوها دونك بوغ ايزوبار يعني بي كونستانس. شنو نقدروا نجبروا في هاد الترانسفورماسيون ايزوبار؟ نقدروا نجبروا مثلا جوج الحالات شهيره. الحاله الاولى ديال الترانسفورماسيون ايزوبار هي ليشوفمون، الحاله الثانيه ديال ايزوبار هي لو ريفرويديسمون. فوالا، ça veut dire quoi échauffement؟ donc tout simplement échauffement كتعني تسخين. تسخين. فوالا، دونك ايشوفمون نقدروا نجبروها مثلا شوفاج. دونك ايشوفمون اولا شوفاج يعني تسخين. دونك في الحاله ديال التسخين عندي اون ترانسفورماسيون ايزوبار. اش كتعني؟ بي غتبقى ثابته. ما معنى بي غتبقى ثابته؟ يعني بي خصها تبقى داله ثابته. بي خصها تبقى داله ثابته. ما معنى ثابته؟ اي كونستانت يعني معادله مستقيم. دونك بي كونستانت. واش بي تغيرت في هاد لا ترانسفورماسيون؟ لا، بقات ثابته، ما زادت ما نقصت، بل ظلت بي ثابته نفس المستوى. فوالا، دونك في الحاله ديال التسخين ايزوبار ايشوفمون ايزوبار. دونك في الحاله ديال التسخين شنو كيوقع؟ الضغط غالبا الضغط نورمالمون كيتزاد. نورمالمون عفوا في الحاله ديال الايزوبار الضغط غيبقى ثابت. اذا الضغط بقى ثابت فشكون اللي غادي يتغير في المقابل؟ غادي يتغير الحجم. اذا بقى الضغط ثابت فعندي اون ترانسفورماسيون تغير. دونك شكون غيتغير بالضبط؟ الحجم هو اللي غيتغير. دونك ملي كنسخن الحجم كيتزاد في الحقيقه. ملي كنسخن والضغط غنخليه ثابت نورمالمون الحجم غادي يتزاد. اذا ملي غتجبر ايشوفمون ايزوبار شنو غادي تعمل؟ غتعمل واحد المستقيم او خط ماشي في الاتجاه هذا بحيث ان الفوليوم غادي يتزاد. والعكس صحيح في الحاله ديال ريفرواديسمون اي التبريد اللي هو العكس ديال التسخين. دونك ريفرواديسمون يعني تبريد. فوالا، دونك دائما ريفرواديسمون ايزوبار. اذا جبرت ريفرواديسمون ايزوبار فراه الضغط غادي يبقى ثابت ولن يتغير. نفس الضغط ثابت. فوالا، بي اي كونستانت. دونك اذا بقى الضغط ثابت نورمالمون خصو الحجم بالضروري انه يتغير. اذا في الحاله ديال التبريد شنو كيوقع للحجم؟ الحجم كينقص. هنا الحجم كيتزاد ولكن الا الحجم كينقص اذا كنمشي في هذا الاتجاه. اذا هذه هي الحاله البدئيه وهذه هي الحاله النهائيه. الحاله البدئيه كان الحجم ديالها هو هذا، الحاله النهائيه هو هذا. اذا قارنت الحجم هذا مع هذا فالحجم نقص، كان كبير ونقص. بينما العكس الحاله البدئيه هذا هي هذه والحاله النهائيه ديالو هي هذه. اذا قارنت الحجم البدئي مع الحجم النهائي فراه الحجم البدئي تزاد من الحجم النهائي. الحجم النهائي اكبر من الحجم البدئي. دونك هذه الحاله ديال ايزوبار échauffement refroidissement. دونك ثاني حاجه نقدروا نشوفوها في الدياغرام دو كلابيرون اللي هو واحد الدياغرام اللي قلنا كنرسمو لا بريسيون بدلاله لو فوليوم. دونك ثاني ترانسفورماسيون اللي نقدروا نصادفوها هي لا ترانسفورماسيون ايزو كور. لا ترانسفورماسيون ايزو كور اش كتعني؟ كتعني ان الفوليوم ريستي كونستون، بقى ثابت. الحجم دابا اللي بقى ثابت، العكس هنايا كان الضغط هو اللي بقى ثابت. دونك نفس الشيء كما هنايا قلنا عندنا ليشوفمون ريفرويديسمون كذلك هنا عندنا ايشوفمون و ريفرويديسمون. ما معنى؟ يعني عندي اما تسخين ولكن الحجم غنخليه كونستونت، اولا التبريد ولكن الحجم غنخليه كونستونت. اذا في كلتا الحالتين الحجم غادي يبقى ثابت. نفترض مثلا هذا الحجم في، نفترض مثلا هذه هي الحاله البدئيه. اذا هذه الحاله البدئيه الحجم كيفاش خصو يبقى؟ خصو يبقى ثابت. اذا ننطلق من الحاله البدئيه غنمشي للحاله
النهائية. مثلا الحالة البدئية هي الحالة 1، الحالة النهائية هي الحالة 2. وبالتالي ملي غادي نجبر ايشوفمون ايزوكور الحجم كيفاش بقى ثابت، بينما شكون اللي تزاد؟ انا طالع بحال هيدا، طالع بحال هيدا، الحجم بقى ثابت وانما الضغط تزاد. اذا الحالة ديال التسخين ايزوكور ايشوفمون ايزوكور شنو كيوقع؟ كيوقع بان الضغط كيتزاد ولكن الحجم كيبقى ثابت. اذا شنو بقات لي؟ الرفرواديسمون ايزوكور هو العكس ديال ايشوفمون ايزوكور. الرفرواديسمون ايزوكور نورمالمون الضغط غادي ينقص ولكن الحجم غادي يبقى ثابت. اذا هذه الحالة البدئية، هذه هي الحالة النهائية. وبالتالي شنو وقع؟ الضغط شنو وقع له؟ هبط ولكن الحجم بقى ثابت. هذه الامور نورمالمون مهمة جدا. اذا شنو غادي نقولو هنايا؟ دونك بالنسبة للبريسيون، كونستونت، بريسيون اي كونستونت في هاد الحالتين بجوج. ليشوفمون الفوليوم كيتزاد ياك، الرفرواديسمون اش كيوقع؟ الفوليوم كينقص. ملي كنبرد حالة ايزوبار الفوليوم كينقص، ملي كنسخن نورمالمون الفوليوم كيتزاد. بينما في هاد الحالة هنايا، هنا لو فوليوم بقى كونستون. اذا الفوليوم بقى كونستون فراه في المقابل شكون غيتغير؟ نورمالمون ضروري في هاد الديغرام بريسيون هي اللي خصها تغير. اذا هذا بقى ثابت فهادي عاد تغير. هادي باش عاد تغير يا اما عاد تزاد يا اما عاد تنقص. فوقاش كتزاد هادي؟ في ليشوفمون، في التسخين بريسيون كتزاد. فوقاش كتنقص هادي؟ في التبريد، في الرفرواديسمون بريسيون كتنقص. فوالا. وندوزو للحالتين الاخيرتين اللي بقاو لنا. نورمالمون الحاله اللي بقات لنا هي الحاله ديال ترانسفورماسيون ادياباتيك و ترانسفورماسيون ايزوتيرم. ايزوتيرم يعني كنا ديجا درنا عليها فيديو سابق، هي تي لا تمبيراتور فوالا اي كونستونت. ترانسفورماسيون بين ليطا انيسيال ليطا فينال تي بقات كونستونت. بينما ترانسفورماسيون ادياباتيك لا كونتيتي دو شالور ايكالا زيرو، لا كونتيتي دو شالور ايكالا زيرو. فوالا مزيان. دونك هاد الحالتين نورمالمون كيتشابهوا. غندرسو الحاله ديال الادياباتيك ونستنتجو الحاله ديال الايزوتيرم. حيت الحاله ديال الايزوتيرم تي كونستونت نورمالمون كتشبه الحاله ديال الادياباتيك. فوالا في الغالب هاد الحالتين ايزوتيرم و ادياباتيك غادي نجبرو فيهم جوج المصطلحات، يا اما ديتونت يا اما كومبريسيون. فوالا. دونك بالنسبه لا ديتونت كتعني لا ديتونت بتعبير اخر. دونك لا ديتونت نقدروا نقولوا عليها مثلا واحد الارتخاء ديال الغاز اولا تمدد او تمديد او ارتخاء. نورمالمون هاد المصطلحات تقريبا كتعبر على مفهوم ديال لا ديتونت. الغاز تمدد، مثلا مددنا الغاز. فوالا. العكس لا كومبريسيون كتعني مثلا انضغاط. لا كومبريسيون. دونك لا كومبريسيون كما كتلاحظ لا كومبريسيون الحجم اش كيوقع له؟ الحجم كينقص. نورمالمون الحجم كينقص في هاد الحاله، الضغط كيتزاد. دونك في لا كومبريسيون اش كيوقع؟ الضغط كيتزاد والحجم كينقص. كومبريسيون ضغط. بينما لا ديتونت اش كيوقع؟ العكس، الحجم كيتزاد والضغط كينقص. لا ديتونت الحجم كيتزاد، فوالا الحجم كيتزاد والضغط كينقص في المقابل. دونك ديتونت الضغط كينقص الحجم كيتزاد، كومبريسيون الضغط كيتزاد الحجم كينقص. فوالا. دونك في هاد الحالتين هادو الادياباتيك ايزوتيرم. فوالا شنو عندي؟ نفترض مثلا هذا هو ليطا انيسيال وهذا هو ليطا فينال ديال الادياباتيك. شنو عندي؟ هادي سي اون كومبريسيون ادياباتيك. هادي سي اون كومبريسيون ادياباتيك. الحجم كينقص والضغط كيتزاد. ها الحجم كيمشي فايده والضغط كيتزاد والحجم كينقص. الضغط كيتزاد الحجم كينقص. كومبريسيون. هاد لا كومبريسيون شنو غنقولوا عليها؟ كومبريسيون ادياباتيك. كنرمزو لها كيو ايكال زيرو. ادياباتيك كومبريسيون ادياباتيك كترسم هيدا. اذا كانت لا كومبريسيون ادياباتيك كترسم هيدا فراه لا ديتونت ادياباتيك هي العكس المقابل ديال لا كومبريسيون، كترسم موازيه معاها. كيعمل دوك لابيرو. اذا كان هذا ليطا انيسيال هذا فان ليطا انيسيال هذه وهذا هو ليطا فينال ديالها. اذا هذه ديتونت ادياباتيك وهذه قلنا عليها كومبريسيون ادياباتيك. فوالا. اذا ديتونت ادياباتيك الضغط كيتزاد الحجم كينقص. ديتونت ادياباتيك
الضغط كينقص والحجم كيتزاد. نجيو دابا للحالة ديال ترانسفورماسيون ايزوتيرم. قلنا ترانسفورماسيون ايزوتيرم فحال ترانسفورماسيون ادياباتيك، غير كان العقبة ديالها نورمالمون شوية مزيانة. يعني نورمالمون بحال الا قلنا مثلا لا بونت هادي مانعة على لا بونت د ايزوتيرم. كيفاش؟ اذا كان هذا هو ليطا انيسيال ديال اون ترانسفورماسيون ايزوتيرم وقال لك عندك اون كومبريسيون ايزوتيرم من ليطا 1 ليطا فينال، من ليطا 1 ليطا فينال كومبريسيون ايزوتيرم. ما معنى كومبريسيون ايزوتيرم؟ نورمالمون مترسمش كما هي ادياباتيك، انما غادي تميله شويه، غادي تجي مايله عليها، العقبه ديالها نورمالمون مايله. هذا هو ليطا فينال، انطلق من ليطا انيسيال ليطا فينال. هذا سي اون كومبريسيون، ولكن اش عندها الي ايزوتيرم. بمعنى ايزوتيرم يعني تي اي كونستانت. كما كتلاحظ هنايا، لاحظ معايا كومبريسيون ادياباتيك العقبه مايله منعه، كومبريسيون ايزوتيرم العقبه مزيانه. فوالا العكس ديالها غتكون اون ديتونت كي هي ايزوتيرم. نقارن بينها وبين هاد لا كومبريسيون ديال ديتونت ادياباتيك، نورمالمون غادي نجبرها بلي العقبه ديالها مزيانه تي اي كونستانت. فوالا دونك خصني نفرق بين هاد جوج العقائد. اذا قلنا ادياباتيك ايزوتيرم كيتشابهوا في الديتونت وفي الكومبريسيون، غير كان ادياباتيك العقبه ديالها مانعه، العقبه ديال ايزوتيرم مزيانه. كنتمنى انكم تكونوا يعني استوعبتوا هذا المفهوم هذا.